السلام عليكم خوتي العزاز، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ ايوا الحمد لله، اللهم لك الحمد. دابا كنا في واحد شي ناس كانوا دايرين واحد الحفلة نهار العيد وثاني عيد، كنا دينا ليهم ال matériel ودابا جينا نرجعوهم وغادي نمشيو ان شاء الله لواحد الحفلة اخرى. المهم حنا الحمد لله في هذا الشهر هذا راه خصوصا في الصيف كيكونوا العراسات وكيكونوا الحفلات وكيكون يعني الناس اللي كتكون عندهم العقيقة واللي كيتزوجوا واللي كيفرحوا واللي كيديروا وليمات، وحنا خدامين مع السيدة حردان هاد الصيفية ان شاء الله ندوزوها معاه. المهم وإلا كان شي bricole اخر نديروه، راه اللي جاب الله اللي عيط علينا راه كنمشيو عنده. حنا النمرة ديالنا راه كل واحد عطيناه النمرة يعني اللي يعيط علينا نديو ليه شي bagage ولا شي حاجة مرحبا. وكنشكروا الناس اللي كيتعاطفوا معنا وكيتعاونوا معنا وكيعيطوا لنا في التليفون، جزاهم الله خيرا. حتى نتوما المشاهدين الكرام كنتمناو منكم باش تدعمونا وتشجعونا واحد ال like وواحد التعليق ان شاء الله تعالى، واللي ما شارك في القناة يشارك في القناة ويفعل الجرس باش وان شاء الله الايام القادمة اجمل ان شاء الله. وكنتمناو كل واحد الله يسهل عليه وكل واحد الله يفتح عليه ابواب الخيرات. والهدف من تفعيل هذه القناة هذه هو الناس يستفدوا منا ونستفدوا منهم. وإنسان الخدمة ديال ال triporteur حيت كاين الناس كيتخافوا منها، ولا لا داعي للخوف، لان الخدمة ديال ال triporteur شريفه، وانسان يكون غير معقول كما قلت لكم في ذاك الفيديو الاخر، وراه غادي يعيش مرتاح مع وليداته ويكون غير خير ان شاء الله. واللي عنده شي فكرة يخليها لنا في ال commentaire ان شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم الاخوان، معكم traiteur افراح احردان جميع المناسبات. مرحبا بكم، déjà وريناكم واحد الفيديو جديد وتنقدموا لكم سي محمد السائق ديالنا، راجل رائع جدا ولعمنا الهضات جميع انواع المدينة تيمشي. الناس ديالنا خارج كازا وداخل المغرب وخارج المغرب، مرحبا بهم. ثمن كويستر رويال هو اللي كاين دابا في السوق. و déjà نلوح لكم واحد الطابله complète كي دايرة عندنا، بدا نلوحوها لكم ونتمنى الناس الشكر. دابا كنا في واحد الحفل، هنايا كاينه واحد 40 كرسي غاديين بها واحد الخدمة، واحد عرس جفاف. كنا خدامين في عرس ونديو العرس، فهمتي، المطارين يخدموا في matériel وجميع اللي عنده واللي ما عندوش مرحبا، يجي عندي والله اللي عنده واللي ما عندوش مرحبا. ونتمنى ان شاء الله الفيديوهات اللي جايين يكونوا احسن في الاحسن، ونترقاو ان شاء الله بهذه القناة ان شاء الله. دعمونا بلايكات وتعليق تكون زوينة ومشاركة في القناة. الله يحفظكم، حياكم الله.